ما كشفته سوني في CES كان في الواقع مفاجأة. لقد كشفوا عن سيارة نموذجية تسمى الرؤية S. الآن هذا هو جوهر كل العمل الذي قامت به سوني في السنوات الأخيرة للقيام بسلامة القيادة الذاتية والرادار وحتى مستشعرات الصور للكشف عن الأشياء في طريق. ولكن سأكون صادقا، لم أظن أن لديهم سيارة حقيقية، لكن أثبتوا أنني على خطأ. نعم، إنها تشبه تسلا إلى حد ما، ولكن هذا جيد أنها لا تبدو وكأنها سيارة ذات مفهوم متطرف لن ترى الواقع أبدا. والمقصورة الداخلية لديها نوع جميل من البساطة مع توفر جميع ألوان ودرجات الكريمات، كل شيء خفي للغاية وأقل تقديرا. لذا إلى أي مدى يتمتع هذا النموذج بالذكاء الاصطناعي؟ حسنا، لم تقود نفسها على خشبة المسرح، وكان هناك سائق خلف عجلة القيادة كما تم الكشف عنه وفقا لمتحدثين باسم سوني، وفهو حاليا في المستوى الثاني، مستقل على الأقل في الوقت الحالي. انتهى المؤتمر الصحفي لشركة سوني للتو، لذلك ما زلنا نحاول أن نعرف جميع المواصفات والأشياء التي يجب معرفتها، لكن أعرف أن هناك 33 نوعا مختلفا من أجهزة الاستشعار التي تتضمن رادار والتي تحتوي على مستشعرات الكاميرا التي صنعتها سوني بنفسها. وقد اخترعت سوني نظام أطلقت عليه اسم النظام البيضاوي، وهدفه الحماية من الداخل والخارج على كل حد. السيارة كهربائية بمحرك بقدرة 200 كيلووات، أحدهما في الأمام وواحد في الخلف، ويمكنه أن يتسارع من 0 إلى 60 ميلا في الساعة في 4.8 ثوان. يمكن أن تصل إلى سرعة قصوى تبلغ 149 ميلا في الساعة، ويمكن للسيارة نفسها أن تحمل 4 أشخاص الآن، ولا يمكننا الدخول إلى السيارة، ومع ذلك صدقوني لقد جربت ذلك. ولكن ما أعرفه هو أنه سيتم غمر المقصورة الداخلية بصوت واقعي رائع جدا. وكما تعرفون تقنية سوني التي تخلق نوعا سينمائيا من الصوت، وقد رأيناها في مكبرات الصوت وسماعات الرأس، ولكن هذه هي المرة الأولى التي نراها فيها أي شيء يقترب من السيارة، حتى إذا كانت لا تزال نموذجا أوليا. ولكن دعونا نحصل على المزيد من التفاصيل حول كل تلك المستشعرات، والتي تشتمل على مستشعرات صور CMOS شديدة الحساسية، ولديها نطاق ديناميكي مرتفع مقترن بغطاء صلب الذي يحيط بالبيئة ثلاثية الأبعاد. على رأس كل شيء يوجد تقنية دمج المستشعرات التي تدمج كل هذه المستشعرات معا، وتساعد على التعرف على الأشياء بشكل أكثر دقة حتى في ضوء الضباب الخلفي والقيادة الليلية. وبالنسبة لأولئك الذين يجلسون بجانب السائق، سيكون هناك عرض بانورامي على طول مقدمة القمرة، قادرين على توصيل الخرائط وغيرها، ويمكنك تبديل المحتوى بين شاشتين مختلفتين الآن. هذا هو كل ما نعرفه تماما في هذه المرحلة، لذا لا يزال لدينا الكثير من الأسئلة. نعم، إنه نموذج أولي، ولكن هل سيؤدي هذا إلى سيارات فعلية في الإنتاج؟ وما هو النطاق الفعلي لهذه السيارة؟ وهل تأتي السيارة بألوان مختلفة وكم عدد الأكواب؟ والسؤال الأكبر هو ما الذي ستفعله سوني بعد ذلك؟ ما هي الخطوة التالية لهذا المشروع الآن؟ نأمل في الحصول على نظرة أقرب بالفعل داخل السيارة لاحقا هذا الأسبوع، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة.